السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم بغيت نشارك معكم اولا الفرحه ديالي انني شريت مكنه ضماعه. الله يرزقها لكم، الله يرزقها اي واحد محتاجها، واخا تعرف تجمع عليها صراحه راه مهمه بزاف. بغيت نشارك معكم لان كنشوف بزاف ديال الفيديوهات وما كيشرحوا مزيان وكل شيء، ولكن ما كنلقاش فيها هكا فيديو كامل من الاول حتى الاخر وكيشرح لي هذيك اللي قبل ما نبدا وكيفاش غادي ندير النهار الاولاني. كنبقى خاصني نقلب على فيديوهات. انا هنا نجمع لكم كل شيء، انا هنا نحليتها معكم. موراها غادي يركبها الزوج ديالي، غنشرح لكم واحد اللعيبات خاصهم يتركبوا، راه كاينين نيت في الكتاب. ومن بعد منها غادي نشارك معكم لي برودوي اللي شريتو بشحال الثمن ديالهم، وشنو هما الحاجات اللي غادي نحطوهم اول مره، اللي كيداروا اول مره صافي ما كيبقاوش يتعاودوا كل مره. هذيك اللي قبل من الاستعمال وضروري كيفاش نديروهم، نديرهم لكم بالتفصيل الممل. وغادي نديروا الملح والملمع، وغادي نديروا عسر الماء كيفاش نريغلوه بلا ما يجي عندنا حتى شي واحد ولا شي حاجه، نريغلوها هكا في الدار بوحديتنا. وموراها غادي نعمروها بالماء بالماعن، وغنوريكم كيفاش كنبداوها وغنستناوها حتى تبدا. في ديك الوقيته غنشرح لكم لي بروغرام وغنوريكم كيفاش عرفوها سالات، ونوريكم لما كيفاش غادي يخرجوا من بعد. هنايا فاش حليتها لقيت فيها شويه ديال الماء، جاتني غريبه حيت المفروض جديده ما، ولكن انا راه لي شفت فيديوهات يقول لك راه كيلقاو فيها الماء راه حيت كيجربوها. وخاك ما جاتني في شكل ما عرفتش. انا من بعد غنصور لكم الفلتر كيفاش لقيته، فيه شويه ديال الوسخ، جاتني غريبه، ولكن ماشي مشكل. المهم انهم جربوها، ماشي المهم راه بالنسبه خدامه الحمد لتركب لله. التيو صراحه الزوج ديالي كان كيديروا ما بغيتش نديرونجيه، بحكم عندنا بزاف ديال عندنا الماكينه وعندنا بزاف د الحاجات مركبين في بلاصه وحده وداكشي ضيق، ما عنديش كيفاش ندير نصور. اهم حاجه بحال الماكينه، اهم حاجه يكون طالع ملي هذاك البلاصه اللي خارج منها يطلع حتى للفوق، يكون على من القادوس ويبقى غادي وكيهبط. هبط بلاصه تكون هي القادوس باش الماء يبقى يمشي. الا درتوه هابط لتحت ما غاديش هو يطلع، غيولي الماء كيرجع لكم. شحال من وحده خسرت لها الماكينه غير بحال هكا، كيرجع الماء وكتحبس كتوقف. اهم حاجه يكون هو الفوق وغادي وكيهبط هو القادوس، هو اقل حاجه. هنا حنا دايرين روبينون واحد فيه الماكينه والفلتر والماكينه الاخرى ولكن ماشي مشكل، راه الحمد لله تيسرات. واخا كان شويه ضيق ولكن ماشي مشكل. ماشي ضروري زعما تجيبوا بلومبي ولا شي حاجه، ولكن طبيعه الحال الا بغيتو تجيبوه تسهلوا عليكم سميتو، الا كان زعما ما كتعرفوش ولا شي حاجه تقدروا. ما هي زعما سهله بحال الماكينه. المهم انا سهله بالنسبه للرجال ماشي بالنسبه للعيالات المهم هنايا راني كنوري لكم هاد الشبيكه، راها كبيره صراحه. كتشد البلاصه بزاف. انا شفت بزاف ديال الناس كيحيدوا هذيك الفوقانيه وهي اللي كيديروا فيها المعالق. حتى انا ندير بحال هكا كنشاركها معكم. هنايا كنت خرجت شريت هاد لي برودوي، هذه الملحه. ضروري شريو ملحه مزيانه، شريوهم كلهم مزيانين. انا شفت بزاف الفيديوهات، شفت بزاف ديال الناس جربوا بزاف ديال لي مارك، كل واحد كيقول لك هذه خرجت فيها هذه خرجت فيها هذه خسرت لي الماكينه، هذه دات لي كتضبب ليا. هاد فينيش هي الوحيده اللي حتى واحد ما كيهضر فيها خايب، وماشي فينيش اي فينيش، فينيش الاصليه. واحد الفيديو قالك باش تعرف فينيش الاصليه من فينيش مش اصليه، اشوف الكتابه، الا لقيتها مكتوبه بالعربيه عرفها ماشي اصليه. هذه راه مكتوبه فيها هذيك رقم واحد، واصلا مكتوبه بالاسبانيه. هنايا راه كنوريكم هذاك الفلتر، ها هو الوسخ ديالو لقيت فيه صراحه في شكل. المهم انا نكمل لكم على هذيك البرودوي. ما تشريوهمش من مرجان اولا من، ما عرفتش بين واش فيه فينيش اصلا. انا ما لقيتش فيه، لقيت فيه واحد اخر. وكنت شفت واحد الفيديو قالت لك واحد السيده راه ما مزيانش، وما عرفتش. انا ما مجرباش شي حاجه. انا الام ديالي كانت كدير فينيش بوحديته، هي اللي انا عارفاه. ولقيته بربعه. هاد الملحه فيها 2 كيلو نفسها هذه بالضبط، كل شيء ليها ب 84 درهم، وانا قيسها عند الهري ب 38 درهم. فما تشريوهاش من مرجان، داكشي كيغليو بدون فائده. والملمع شريته ب 45 درهم، وهذوك الصابونات شريتهم ب 90 درهم، فيها 110 كلهم مكتوب بالاسبانيه، وكتحس بالكاليتي ديال هذاك صافي. هنا غادي ندخلوا اول خطوات اللي غديروهم اللي غتركب لكم الماكينه. اول حاجه غادي نديروا الملحه. على حسب شفت بزاف ديال الفيديوهات، كاين اللي تيقول دير كيلو، كاين اللي كيدير كيلو ونص، ولكن انا اللي فهمت من الكتاب ومن شات جي بي تي ومن الفيديوهات اللي تفرجت فيهم انكم ديروا الملحه تعمروا هذيك البلاصه، تعمروها حتى الاخر. واول مره غادي ديروا معاها الماء، ولكن الماء غديروه غير اول مره. دابا في هذه المره ما تبقاوش كل مره تزيدوا الملحه وديروا معاها الماء، صافي تيكون اصلا فيها الماء. دابا غادي نديروا الملحه تعمروها حتى الاخر، وغتزيدوا الماء حتى يتعمر حتى هو حتى الاخر، حيت غيدخل في وسط هذيك الملحه وغيبقى توصل الاخر وغادي تسدوها. انا خدت ليا 2 قرعه ديال الكونفيتور صغار. درت الماء المفلتر. ما عرفتش هما ما كاتبينش في الكتاب ديروا ماء مفلتر، ولكن انا بحكم انني شفت انه اصلا هذيك الملحه دايرينها على ود الكركر، قلت صافي بلا ما نزيد الكركر، لان عندنا في هذه المدينه كركر بزاف.
درت الماء مفلتر، ولكن ما كاتبينش فيها، فبالتالي تقدروا ديروا غير الماء الروبيني. هنايا راه هذاك القمع ما بغاش يخدم لي لان الملحه غليظه. واهم حاجه في الملحه باش تكون كاليتي، على ما شفت بزاف د الفيديوهات، هو تكون غليظه ما تكونش هذيك رقيقه، باش لما بغيتو تشريو هاد فينيش ولا شي حاجه تشوفوا رقيقه. وهنايا واخا تبان لكم راه عمرات، زيدوا ضغطوا عليها، راه هنايا راه باقي زدت عليها تقريبا نص، راه خدات ليا تقريبا نص ديال هاد الملحه، حيت هذه فيها 2 كيلو، فتقريبا خدات ليا كيلو. واهم حاجه ملي تشتت لكم هنايا جمعوها، ما تخليو حتى حبه. انا هنايا كنوريكم راه عمرتها حتى الاخر وغنزيد عليها الماء. ما تخليو حتى حبه هنايا نهائيا، لانها كتصدي. وقريت انها الا بقات بحال هكاك ماشي هي كتصدي، كتولي بحال كتاكل، يعني بحال كتحفر. من الاحسن تنقيوها مزيان، وفوق ما تطلب لكم الملحه وديروا الملحه نقيوها مزيان. وهذا الماء هذا الماء هذايا غديروه غير في المره الاولى فقط، غير دابا غادي نسدوها ونقيوها ونرجع لكم ان شاء الله. انا هنايا راه كندير لكم التعليق الصوتي حيتاش كان شويه صداع وما سجلتش بصوتي، اما الباقي ديال الفيديو راني مسجله هكا لايف، باش كيكون لايف كتكون شويه ماشي بحال هكا بحال كنعرض عليكم في اللايف، كتكون هكا شويه حقيقي. هنايا راه مسحتها، وانا ماشي مسحتها، انا درت لها اسبيراتور باش جريت كلشي، لان كاين شي وحدين صغيورين ما بغاوش كاع يتحيدوا ليا. المهم ضروري تمسحوها وصافي، ماشي ضروري ديروا اسبيراتور ولا شي حاجه. وثاني اهم خطوه غديروها فاش يلا غتركبوا الماكينه هو الملمع. غادي ديروا الملمع، ديروه حتى تعمروه مزيان هذيك البلاصه. انا هنايا راه وريت لكم هذا الملمع اللي شريت عفوا ب 45 درهم. انا في الوجه شويه غالي، حيت لقيت واحد الملمعات في مرجان ب 20 درهم، ولكن ملي شفت بزاف ديال الناس كيقول لك هذا الملمع هو اللي مزيان، هذا الملمع ماشي شي حاجه، صافي قلت لهم ناخذ حاجه مزيانه، حيتاش ما فيها اللي تخسر ليا ولا شي حاجه، ان شاء الله تبقى مزيانه. واللي ما فهمت من عند الناس هو ان هاد لي برودوي هما اللي كيخرجوا على الماكينه. الا تبعتي ليها، انا صراحه ديال الام ديالي والله الا كنت متبعه ليها، كنديروا هذا فينيش وكنقيها. انا ان شاء الله نشارك معكم كيفاش الطريقه اللي كنت كنقيها. الصراحه ما عمره ما تضبب الماء نهائيا، عرفتي كنقيها بواحد الطريقه واخا هي شويه تقدر تجيكم صعيبه، ولكن انا كنقول اللهم هاد المداومه ولا تخسر، حاجه راه ماشي حاجه سهله، ماشي كتشريها بالسهل. صافي هنايا راه درت الملمع وصافي مسحت هذيك البلاصه. دابا نصايب معكم نديروا لها عسر الماء. ها هو هنايا راه داير لكم في الكتاب، غتشريو هذيك ديال عسر الماء، شريوها من حيت ما كيعطيوهاش معاه، كاين البعض كيعطيوها معاه، هذه ديال بيم ما عطاوهاش معاه. غتشريوها من عند دروغري، غتقول لي هذيك ديال عسر الماء، غيعطي لك واحد الوريقه، غتعمر كاس ديال الماء وغتخشيها فيه، تخليها واحد الدقيقه وغادي تشوف شنو واش تلون لك. الا تلون لك واحد، الا ما تلون لك حتى شي واحد عفوا، اذا ما عندكش الكركر في الماء ديالك، فبالتالي غدير ليهم نتايا المستوى الواحد. تلون لك 2 غدير مستوى 2، تلون لك 3 على حسب انت شنو تلون لك. بالنسبه لي انا في هذه المدينه اللي انا ساكنه فيها، ملي كنجبدوا الماء يعني كيبان لينا شويه النقاط ديال الكالكار، يعني وكتحس به حتى في الطعم ديالك. اصلا حنا هنايا ما تنشربوش كاع الماء، كنديروا الفلتر، والفلتر كيبان لك انه راه تصفى بزاف. وحتى فاش كتجي هذاك الماء تغليه كيبقى داك الشيء بيض، كيبان لك الفوق، كيطلع الفوق، يعني فيه الكالكار بزاف لواحد الدرجه كبيره. فبالتالي انا ما غاديش نشري هذيك الورقه، لان انا اصلا عارفه عندي الكالكار بزاف، يعني ما كنشربوش اصلا حنا الماء. فبالتالي غادي ندير 6 لانه فيه الكالكار بزاف، باش هي تعرف انه راه هذا الماء هذا اللي غنستعمل فيها فيه الكالكار بزاف. فبالتالي تستعمل الملحه على قدر داكشي اللي عندها في الكالكار، وتكون عارفه باش تبقى تطلب ليا الملحه كل شويه. وبالنسبه للناس اللي عندهم في المدن ما كيعرفوا، ما حسوش انهم عندهم الكالكار، وكيحسوا ان الطعم ديال الماء ديالهم حلو ما فيه حتى شي حاجه، على الاقل حتى لما بغيتو تشريو هذه الورقه من الاحسن تشريوها، ولكن لما بغيتو تشريوها ماشي ما ديروا حتى شي حاجه، ديروا اما 2 ولا 3 ولا 4، المهم ديروا، لانه في جميع الاحوال راه تيكون الكركر. فبالتالي ديروا على الاقل 3 الا كنتم ما كتحسوا ما عندكمش نهائيا. ومن الافضل تشريوها، راه في الغالب ما غالياش بزاف، ولكن ماشي تقولوا انا ما عنديش هذيك الورقه وفي نفس الوقت ما عنديش عسر الماء. راه الا ما درتوهاش هاد الماكينه راه كتهلك دغيا وكتسهل. كنتمنى تكونوا فهمتوا. دابا غادي نصايبوا هاد عسر الماء، نشوفوا كيفاش غادي نديروه. بما انني انا عندي بزاف فغندير رقم 6. ها هما هنا راه شارحين لكم كيفاش ديروا، وراه كاين حتى كتاب بالعربيه وكتاب بالفرنسي، انا غنوريكم عملي. دابا غنبركوا على هذه اللي كنبداو منها، نبقاو باركين وندوروا على اليمين ونبقاو باركين، ما نحيدوش صبعنا حتى يشعلوا هاد البولات كاملين.
ها هما شعلوا. نحيدو صبعنا دابا. بما انني عندي 6 فغندير هيا 1 2 3 4 5 6. هي 6 هنايا شعلات هاد البوله هذه بوحديتها. صافي هي دابا تريكلات غنسدوها. وباش نعرفوا راسنا راه بصح تريكلات غنعاودو نفس الطريقه، غنبركو عليها مزيان وغندوروها هنا ونبقاو باركين حتى يشعلوا البولات. هما شعلوا صافي. هاي بقات هنايا يعني صافي دابا مريقله. صافي ديروا هذا الشيء ديروه مره واحده نهار الاولاني وصافي، الا بدلتوهم دينا. هاي دابا عمرتها، راني يومين وانا كنحمر فيها ولكن راه تبارك الله كبيره. هاي هادو راه قاصحين فيهم بغايب وهنايا درت الطاجين. هاي دابا غادي نديرو هاد الصابون. هاي هنايا دابا غنشوفوا. انا حيت عندي شويه موسخين فما غاديش ندير لهم 30 وهادي غندير لهم هادي 50 اولا 65 حيت عندي الطاوات موسخين. صافي غنبداو بسم الله. هيا بدات. هي دابا منين يلاه كتغسل. هي في هاد الاولاني شعلها هاد البوله ملي تبدات صافي تكون كتنشف تكون بحال هكا. ملي غتسالي غتكون هنايا. دابا انا نشرح لكم لي بروغرام وانا تعمدت نشرح لكم لي بروغرام وهي خدامه باش تعرفوا الصوت ديالها كي داير. انا دابا راه مقربه ليها بزاف الميكروفون ديال التليفون وهكاك راه الصوت ديالها ما كاينش بزاف صراحه، بحال كتسمع الماء كيدير بحال هكا كيتشتش وصافي. اول حاجه هذه باش كنبداو، هذه باش كنبركوا عليها باش كتبدا. ولا بغيتي تحبسها هكا كتحبسها. والا شي نهار تخربقات لك كامله صافي خربقتي في البروغرام وبدا كيتخربق ليك ما صافي تخربقات لك وبغيتي ترجعها كما الاول، هاد البلاصه هذه غتبرك عليها هكا تحسب 1 2 3 ثواني وصافي. هو غيتعاود لك داكشي كما يلاه شريتيها اول مره. اي بروغرام ما غاديش يبقى فيها، ولكن تعاود لها كاع داكشي اللي كنتي عاود درناه ديال العسل والماء وداكشي عاودو، حيت راه صافي دابا درتي ليها ريسيت يعني غتعاود من الاول. انا هنا غنشرح لكم هذه كما قلنا كنبداو بها. وملا صافي تخربق لك بروغرامات كاملين وشي حد خربق لك فيها ولا شي حاجه هنا تبرك 3 ثواني ياك. بالنسبه لهاد البطونه الثانيه عندها جوج ديال الاستعمالات. الاستعمال الاول انها الا بغيتي مثلا من بعد 3 سوايع من بعد 6 سوايع من بعد 9 سوايع. انا مثلا دابا بغيت نغسل الماعن ولكن ما بغيتش نغسلهم دابا، بغيت نغسلهم من بعد 3 سوايع اولا من بعد 9 سوايع. كنبرك المره الاولى كدير لي البوله هنايا اذا هي 3 سوايع. الا بغيت انا 6 سوايع كنزيد نبرك مره واحده اخرى حتى تولي لي البوله هنايا 6 سوايع. ولا بغيت 9 سوايع كنزيد نبرك عاوتاني وكدير لي 9 سوايع. صافي هذه باش ترقل ليها التوقيت. والاستعمال الثاني هي الا بغيتي تخدمها غير النص ديالها. مثلا انت ما عندكش بزاف ديال ولا انت ما عندكش بزاف ديال هذا الماعن غتحط فيها الماعن غير نص في الشبكه الفوقانيه مثلا وغادي دير هنايا غتبقى باركه تحسب 1 2 3 وتحبس. صافي هي غتفهم انك انت راه غادي دير ليها غير نص ديال الماعن وهي غتخدم على داك الاساس. هذه فاش تعلي اذا هي راه بغات الملمع، هذاك الملمع اللي درنا حنايا في الاول اذا راه بغاتو. وإلا شعلات لك هذه اذا انت تقول لك راه هي محتاجه الملحه. صافي هنايا هادو هما لي بروغرام. هنايا كاين هذا ديال 15 دقيقه، هذا غير ما كيدير والو. هذا الا بغيتي مثلا بغيتي تشلل الماعن باش تزيد دير شي بروغرام واحد اخر، هذا هي كيشلل ما كيدير حتى شي حاجه. هذا كيدير ولكن هو دغيا سريع يعني الا كان عندكم الماعن ما موسخينش نهائيا يعني شويه بساطين بحال هكا شي واحد شي كاس فيه هكا الحليب ما لاصق ما حتى شي حاجه بغيتي بحال تغسلهم غسله عاديه. هذه الا كانت عندك شويه موسخين وفيهم 40 درجه. وهذه هذه ايكونومي، هذه اقتصاديه. هذه شنو بحال تقول ليها اقتصاديه على الماء وعلى الضوء وهي كتاخذ الوقت بزاف. واخا هي اقتصاديه كتاخذ الوقت بزاف فيها 205 دقائق يعني راه كتاخذ الوقت بزاف ولكن هي كتقتصدك على الماء وعلى الضوء واخا راه فيها الوقت بزاف. هنايا هذه هي المثاليه. الا كان الماعن ديالك مسخين التوسخ العادي وبغيتي الوقت يكون اقصر وقت هي 50 دقيقه كاينه هي و30 دقيقه. هذه ما كتغسلش بزاف ولكن هذه كتغسل لك الماعن المسخين العاديين 50 دقيقه مزيانه. هذه الا كان عندك الطاوات وداك الشيء معلق وفيه الدهون وفيه بزاف ديال مسخ بزاف
دير هذه. ولا بغيتي شي حاجه تعقمها مثلا نقرا عادي لوليدات صغار ولا شي حاجه عندك زعما بزاف يعني قاصحه بغيتي تعقمها، هي هذه حيت فيها 70 درجه. هادشي راه ساهل صراحه سهله. ها هي دابا راه وصلت للتنشيف. ها هي دابا راه شعل هاد البولون. حيت هنا ما كاينش شي بلاصه تعرف انه قربت تسالي ولا لا، من غير هادو هنا تكون باقا يلاه كتغسل، وهنا دابا راه كتنشف. ملي توصل هنا عرفها راه سالت. ها هي دابا سالت. ها هي دابا وصلت لهنا، فاذا سالت. انا نحلها معاكم باش نشوفوا واش كاين بخار، واش نشفات، واش شنو. ما نخليهاش شويه تنشف، نديرها نيشان. ها هي سالات. بسم الله يا ربي يا ربي يا ربي. هي طالعه البخار. يا الله، هما كيسان. عقلت على الكيسان كي كانوا. واو الحمد لله. عرفتي ناشفين ناشفين. انا حسب ما يكون فيهم الماء هنا من الفوق، والله ناشفين. يا سي والله الحمد لله. هذا ولا بيض شويه، ما فهمتش علاش، ولكن ما مش مشكل. هذا ولا بيض يعني ما جاتش معاه. نشوف. بالنسبه للطاوات جيت لقيت راسي راه كنبان فيهم، ولا ضببتهم ما غيبانش لكم. ان شاء الله نعاودهم معكم الا بغيتوا تشوفوا كيفاش كيخرجوا. ولا لا صراحه الحمد لله والله الا زوينه. انا كنت خايفه ما تكونش كتنشف ولا تكون في شكل. الحمد لله. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتشتركوا معايا في القناه. شكرا.